عم تسألوا وين الودايع؟ بدكم من الآخر الودايع طارت. كيف؟ خلونا نحكي بالأرقام. بحسب أرقام جمعية المصارف المتوفرة لحد تشرين الأول 2019 بلغت قيمة الودايع بالدولار حصراً من دون الودايع بالليرة تقريباً 133.4 مليار دولار. بداية المهم إنه نعرف المصرف منه إجة منحط فيها مصرياتنا ومناخد عليهم فوائد. المصرف هو مثل أي مؤسسة أو شركة بهمه إنه يشتغل ويعمل أرباح. شغلة المصارف الأساسية هي إنه تدين الناس، الشركات والدول. كيف المصارف اللبنانية موصفة 133.4 مليار دولار؟ في 20.7 مليار دولار عبارة عن موجودات خارجية، يعني ودايع حطتها المصارف اللبنانية بمصارف أجنبية. 33.3 مليار دولار قروض للقطاع الخاص اللبناني، يعني للأسر، الأفراد والشركات، لشراء مساكن، سيارات، دفع أقساط جامعات ومدارس واستهلاك، بالإضافة لقروض للشركات وتجار العقارات والمستوردين. كمان في عنا 14.8 مليار دولار مدينتهم للدولة، والباقي يعني عم نحكي عن 64.6 مليار دولار موجودين عند مصرف لبنان. هيدا على الورقة والقلم، بس فعلياً الوضع كتير بيختلف. بالخارج من أصل 20.7 مليار دولار بعد في بس 8 مليار دولار، لأن في 12.7 مليار دولار هي مطلوبات على القطاع المصرفي للخارج، يعني اعتمادات فتحت للتجار ليستوردوا حاجات وسلع من الخارج. من ال 33 مليار دولار قروض ممنوحة للقطاع الخاص، في 5 مليار دولار توقفوا أصحابها عن تسديد مستحقاتهم، وهي بغالبيتها للتجار والمطورين العقاريين. هيدي الأرقام هي لحد أدار 2019. بالتالي من المرجح أنه ترتفع نسبة القروض المتعثرة بعد، لأنه الأزمة عم تشتد، وحالياً عم بينحكى بين الأوساط المصرفية أنها تجاوزت 7 مليار دولار. أما بالنسبة لسندات اليورو بونز، يعني دين الدولة بالدولار، لحد هلأ الدولة ما تخلفت عن الدفع، بس الاحتمالات مرتفعة جداً، خصوصاً بعد ما وكالة فيتش ووكالة موديز نزلوا تصنيف لبنان لدرجة CC، يعني التعثر مع وجود احتمالات قليلة للدفع، واللي بتفصلنا درجتين عن التوقف نهائياً. بالتالي في احتمال كبير إنه الدولة ما ترد للمصارف الأموال اللي مدينتها من ودايع الناس، وأساساً الدولة لما ترد ديونها بالدولار تاخدهم من احتياطي مصرف لبنان اللي هن فعلياً ودايع الناس. أما بالنسبة للأموال الموجودة عند مصرف لبنان فهو بيقول إنه عنده 31 مليار دولار، يعني في 34 مليار دولار التانيين طاروا، انفقوا على تثبيت سعر الصرف. يعني بكل مرة على مدار 30 سنة كان عم بيصير في عملية تبديل بين الليرة والدولار، سواء الاستيراد، نسافر لبرا، نبعت مصرياتنا لبرا، كان عم بيضخ مصرف لبنان بالسوق ليغطي هيدي العمليات على سعر ال 1500 ليرة للدولار، وهي عملية توقفت هلأ. مشان هيك شفنا كيف قفز سعر الدولار لل2000 ببعض الأسواق، وارتفعت أسعار غالبية السلع بما لا يقل عن 30 ل 40%. بالحصيلة بيتبين أنه 39% من أموال المودعين أنفقوا على تثبيت سعر الصرف وعلى الاستيراد والاستهلاك. 32% من الودايع هي قروض أعطيت للقطاع الخاص أو سندات اليورو بونز للدولة، وهن مهددين بالتعثر مع اشتداد الأزمة وارتفاع نسبة الناس اللي منا قادرة تسدد ديونها من جهة، وتوقف الدولة عن أنه تسدد ديونها من جهة أخرى. وإذا صدقت أرقام مصرف لبنان بيكون بعد فيه 29% من مجمل الودايع موجودة عنده. هيدا الواقع أدى لبقاء أقل من ثلث الودايع فعلياً، وبيفسر للناس عم تنزل وتنضرب قدام المصارف لما عم بتروح تطالب بمصرياتها، لأن بكل بساطة ما في سيولة، ولأن ثلث الودايع طارت والثلث الثاني مهدد إنه يطير. واقع بيختصر الأزمة اللي يطلق عليها أزمة شح الدولار، وهي أزمة ناجمة عن نموذج ترسم بعد الحرب، مش من 3 أشهر لما بلشت المظاهرات والاحتجاجات. نموذج أنقذ مرات عديدة من بعد ما كان مهدد بالانهيار، وكل هيدا لكسب الوقت، إنما بالمقابل زيادة الخسائر والأوجاع. نموذج قايم بكل بساطة على وجود سلطتين، سلطة سياسية بتتغذى من المصارف، يعني فعلياً من أموال المودعين لتثبت سلطتها وتوزع الموارد لشراء الولاءات السياسية، وسلطة مالية ممثلة بالمصارف ومصرف لبنان بتغذي هالسلطة السياسية وبتدينها مقابل الحصول على فوائد عالية على الدين العام لمراكمة ثرواتها. نموذج قتل الاقتصاد والإنتاج وصار اقتصاد بيستورد كل شيء، بدد المجتمع وهجر مليون شاب وصبية على مدار 25 سنة، واستهلك كتير من الموارد المالية والمادية وأبرزها الودايع.
نموذج وصل لنهايته، نموذج فعلياً أفلس. الخسائر واقعة، وهون عم نحكي بس عن الخسائر المالية بالمصارف من دون ما نشمل الخسائر الاقتصادية والاجتماعية الأخرى من تسكير مؤسسات، تخفيض أجور، تراجع قيمتها، ارتفاع الأسعار وتزايد الهجرة وغيرها. التخبط صار واضح داخل السلطة، وما في قرار سياسي جريء عم بيقدروا يتحملوه وياخدوه لحتى يحموا المجتمع أو يأسسوا لاقتصاد ودولة ممكن إنه نقدر نعيش فيها. هيدا التفكير كله بس كرمال يكسبوا وقت لإنقاذ النموذج اللي قائم على الترابط بين السلطتين السياسية والمالية من خلال تهجير الشباب يلي هي الفئات الأكثر استهلاكاً، وهذا الشيء بالنسبة لهم بخفف من قيمة الاستيراد، يعني من نسف الدولارات. بالمقابل بيؤدي للحصول على أموال جديدة من تحويلات هالموجة جديدة من الشباب اللي هاجرت للخارج لتغذي عملية تدين الدولة وبالتالي شراء المحسوبات والولاءات أو بيع أصول البلد وموارده من ذهب ونفط ومؤسسات منتجة والتخلي عن موارد دائمة والتفريط بحقوق الأجيال المقبلة، وكله لكسب أموال آنية بتكفي لسنتين ثلاثة. شو العمل؟ من الآخر الخيارات محدودة وكلها موجعة. بالأموال الباقية منكفي عم ندفع ديوننا على حساب تفقير المجتمع، أو منوقف ندفع الديون مع المخاطرة بالحجز على موجودات لبنان الخارجية بما فيهم الذهب، أو إنه بس مندفع الديون الخارجية. منحافظ على قيمة الأجور بالليرة عبر ضخ ما تبقى من دولارات بالسوق ومنستنزفها، أو منترك هالهامش الكبير بين سعري الصرف الرسمي والغير الرسمي، ومنسمح بتآكل القدرة الشرائية للناس وتراجع مستوى معيشتهم وتفقيرهم. نستمر عبر الاستيراد واستخدام ما تبقى من أموال على الأكل والتنقل، أو إنه منوقف هيدا الدعم وبالتالي نسمح لانقطاع كتير سلع من الأسواق وارتفاع الأسعار بشكل جنوني. تغيير أنماط العيش والتحول من الاستهلاك إلى الإنتاج عبر الاستثمار بقطاعات إنتاجية عندها إمكانية أن تصدر وتلبي الحاجات الداخلية المحلية بانتظار كم سنة صعبة لحتى تعطي مردود، أو إنه ما نعمل شيء بالمرة ونسمح للأزمة إنها تتفاقم ويصير في انهيار أكتر ونهجر أكتر من الشباب ونفقر المجتمع. كلها خيارات صعبة وكل خيار بيجي على حساب الخيار الثاني لأن الموارد كتير محدودة. يعني إذا بدنا نكفي ندفع ديون، لا شك إنه هيدا الشيء حيكون على حساب استيراد سلع معينة أو إمكانية الحفاظ على قيمة الأجور من خلال ضخ الدولارات بالسوق لتثبيت سعر الصرف. والعكس صحيح، توقف عن دفع الديون الخارجية بيهدد بخسارة الذهب والموجودات الخارجية كرمال يتأمن للناس المواد الأساسية لتاكل وتتنقل. السلطة الموجودة ما عندها لا رؤية ولا جرأة اتخاذ قرار، إما خوفاً على مصالحها أو جهلاً بالواقع. بوقت التضحية وتقبل الوجع بتكون مقبولة إذا في رؤية ومكتسبات رح تتحقق لاحقاً، يعني إذا في مستقبل مضمون، مش شراء مستمر للوقت لإنقاذ ودعم مراكمة ثروات ومصالح فئة محدودة.